التركيز على أن الجزائر ليست بلد الحريات، لا في الصحافة ولا في غير الصحافة، وافتراء على الجزائر. أولا، الجزائر عندها ثقة في أبنائها، أغلبهم، ما نقولش الكل. ثانيا، لما نشوف الزخم نتاع الجرايد المكتوبة اللي موجودة في الجزائر، ما هيش موجودة في مكان آخر ما عدا الدول ربما الراقية. صعب باش تتكلم على هذه المؤسسات اللي تعطي نفسها حجم دولي. Reporters sans frontières تبقى مهما كان الحال une ONG، ماهيش تصنيف اللي لازم نخضع عليه يعني ناخذ بالحسبان، هو التصنيف تاع الامم المتحده، مؤسسات الامم المتحده. التصنيف تاع les ONG، اولا التصنيف تاع الناس اللي خلقوا هاد l'ONG، الناس اللي يسيروا هاد l'ONG واللي يوجهوا l'ONG.